وما تعرضوش خاوتنا هاد الصوالح، parce que حنا راه جينا الخدمة غير من العام للعام وين نخدموا فيها، وتعرفوا خاوتنا سمحوا لنا على كل حال ما تعرضوش هاد الشيء، parce que الفن ما كانش دولة ما عندهاش فنانين.